منتخب عربي شقيق، وبرغم تغيير المدربين كتير وفي أوقات حاسمة، إلا إنهم قدروا يوصلوا للدور التاني في كأس العالم، وده إنجاز مفيش فريق من عرب آسيا قدر يحققه بعد كده. الاتحاد السعودي لكرة القدم مكملش مع المدرب البرازيلي كارلوس ألبرتو بيريرا في تدريب المنتخب بعد خروج الفريق من تصفيات مونديال 90. بيريرا نفسه هو اللي قاد المنتخب للفوز بكأس آسيا 88 في قطر، فاستعانوا بالمدرب التركي ميتين توريل عشان يقود المنتخب في دورة الألعاب الآسيوية 90 في بكين. المدرب التركي برغم انه كان مدرب كبير وبقاله اكتر من 20 سنة مدرب، الا انه ما كانش له اي سابقة تدريب خارج تركيا ولا يعرف اسيا ولا ظروفها. بالرغم من ان السعودية راحت بكين بفريقها كامل، الا انها خسرت من كوريا الشمالية وخرجت من البطولة وتم اقالة توريل سريعا. المنتخب السعودي ما اشتركش في اي بطولة لحد سبتمبر 92 لما لعب بطولة العالم للقارات الاولى سنة 92 مع المدرب البرازيلي نيلسينيو روزا. البطولة اتلعبت في السعودية لأنها كانت فكرة سعودية أصلا، واشترك فيها أبطال 4 قارات، وخسر السعودية النهائي من الأرجنتين 3-1 في استاد الملك فهد في الرياض. بعد المباراة دي ب10 أيام طلع المنتخب السعودي على اليابان عشان يلعب كأس آسيا اللي هو حامل لقبها مرتين بفريق مجدد بعض الشيء، يعني ثلاثي فريق نادي الشباب سعيد العويران وفؤاد أنور وفهد المهلل. كان أول مرة يلعبوا بطولة كبيرة مع المنتخب. السعودية أدت مباراة جيدة، وخصوصا مباراة الإمارات في الدور قبل النهائي اللي السعودية كسبتها 2-0 في آخر ربع ساعة، لكنهم خسروا النهائي من اليابان 0-1. منتخب السعودية دخل تصفيات كأس العالم 94 للمرة الخامسة، هما ما تأهلوش في الأربع مرات اللي قبلهم. المرة دي بدأوا تصفيات مع المدرب البرازيلي كاندينيو كان درب فريق الهلال في السعودية وأخد دوري وكاس سنة 85. بعدين رجع البرازيل واتفقوا معاه تاني عشان يمسك المنتخب سنة 93 قبل تصفيات كأس العالم. في الدور الأول للتصفيات السعودية لعبت مع ماليزيا وماكاو والكويت. جولة الذهاب كانت في كوالالمبور في ماليزيا، والسعودية رجعت من هناك ب4 نقط، لكنها كسبت كل مبارياتها في الرياض بعد عودة النجم الكبير ماجد عبد الله للفريق، وتصدرت مجموعتها وتأهلت للدور الثاني اللي كان بيتلعب المرة دي في الدوحة، وهيتأهل منهم 2 للمونديال. الفريق السعودي عمل معسكر في الخبر شرق السعودية، ودي مدينة قريبة من الدوحة. لعب هناك 5 مباريات، 2 مع تايلاند و2 مع كوستاريكا و1 مع روسيا. كسبوا منهم 4 مباريات وطلعوا من الخبر على الدوحة. أول مباراة السعودية كانت إعادة لنهائي كأس آسيا مع منتخب اليابان، لكن السعودية ما قدرتش تكسب وتعادلت 0-0، وخرج ماجد عبد الله في الشوط الثاني عشان مصاب. ماجد ما قدرش يلعب تاني في التصفيات، لكن الفريق قدر يكسب كوريا الشمالية 2-1، وبعدين اتعادل مع كوريا الجنوبية والعراق 1-1 عشان يتبقى له ماتش مهم جدا مع إيران الفوز فيه يؤهلهم للمونديال. لكن قبل ماتش إيران فوجئ الجميع باستقالة المدرب البرازيلي كاندينيو من تدريب الفريق. هو قال انه بيستقيل بسبب التدخل في عمله، والاتحاد السعودي كان شايف انه عمل اخطاء كتير فتمت اقالته. فتولى مساعد المدرب محمد الخراشي مسؤولية الفريق في مباراته المصرية ضد ايران. ادى المنتخب السعودي مباراة ممتازة، والفريق ما تأثرش برحيل المدرب البرازيلي، وقدروا يكسبوا ايران 4-3 ويتأهلوا للمونديال لأول مرة في تاريخ السعودية. وبدأت رحلة البحث عن مدرب آخر لقيادة الفريق في المونديال، ووقع الاختيار على المدرب الهولندي ليو بن هاكر كان مدرب هولندا في مونديال 90 ودرب ريال مدريد، ومش عارف الاختيار ده كان له علاقة بقرعة المونديال اللي وقعت السعودية مع هولندا وبلجيكا والمغرب ولا لأ. بس على أي حال بن هاكر جه السعودية وأتى الدوري السعودي كمل بدون الدوليين، والفريق لعب 4 ماتشات ودية مع بن هاكر، ختمهم بالخسارة من كولومبيا 0-1، وبعدها تمت إقالته. كان موقف غريب إن المدرب يلعب 4 مباريات بس في 3 أسابيع ويمشي، خصوصا إن بن هاكر مدرب مش صغير. اتقال وقتها إن أسلوب لعبه ما كانش مناسب للعيبة. ما اعتقدش إن 4 مباريات كانوا كافيين للحكم عليه. المهم إنه مشي بسرعة وتم التعاقد مع الأرجنتيني خورخي
سولاري نتائجه الودية ما كانتش افضل، لعب 8 مباريات ودية كسب منهم 2 بس على فرق ما تأهلتش المونديال، وخسر من اليونان 1-5 في أثينا، ودي مباراة كشفت عن ضعف كبير في مستوى الدفاع السعودي، وتعالت أصوات وقتها بتطالب بإقالة سولاري لولا إن المباراة اتلعبت قبل شهر ونص من المونديال، والوقت خلاص كان أزف وما كانش فيه فرصة للتغيير. السعودية دخلت أول ماتش بشجاعة وهي بتلعب هولندا بكل الأسامي الكبيرة، بس ما تخضوش، وبعد ربع ساعة كانت متقدمة 1-0 على هولندا، لكن هولندا سجلت هدفين في الشوط الثاني وكسبت. بس السعودية سابت انطباع هايل انها جاية تلعب كورة ومش هتكون صيد سهل زي غالبية الفرق الاسيوية في المونديالات اللي قبل كده. الماتش التاني كان ديربي عربي مع المغرب، يبدو ان الاداء السعودي الجيد خلى الفريق يلعب كويس ضد المغرب، والهدف الاول ما تأخرش، كورة في اول 10 دقايق استقبلها سامي الجابر كويس فتتم عرقلته، فتتحسب ضربة جزاء يسجل منها الجابر اول هدف. محمد دعيع صد كذا كرة لحد ما المغرب اتعادلت، ففؤاد انور رد تسديدة بعيدة دخلت وكسبت السعودية 2-1. بعد المكسب ده دخل الفريق ضد بلجيكا بأعصاب اهدى بس بدون لاعب نص الملعب، وهداف الفريق فؤاد انور اللي كان واحد من اللعيبة اللي بيعتمد عليهم سولاري في تنفيذ خطته. المباراة دي طبعا مشهورة بجول العويران التاريخي، واللي بيصنف كواحد من احلى واصعب الاهداف في تاريخ المونديال. كرة مقطوعة في نص الملعب من انزو شيفو تروح للعويران اللي كان بيلعب مهاجم متأخر عشان فؤاد انور مش موجود، فانطلق ورقص كل اللي قبلوه، وانشغل الدفاع البلجيكي بمراقبة مهاجمين السعودية، واستغل العويران ده وسجل هدف بمجهود فردي كسبت بيه السعودية عشان تلعب السعودية في الدور الثاني لكأس العالم. مباراة بلجيكا كانت آخر مباراة دولية يلعبها ماجد عبد الله اللي خرج بين الشوطين ونزل مكانه خالد مسعد. لعب السعودية في الدور الثاني ضد السويد وخسرت 1-3، وبرضه سجل فهد الغشيان هدف جميل من ناحية اليمين، استلم الكرة وقطم لجوه وحطها في الضيقة. فؤاد انور بيقول انه بعد التأهل للدور الثاني المنتخب السعودي حس بالاسترخاء، وبالتالي ما لعبوش مباراة السويد بنفس الحماس بتاع الدور الاول.